كبير، يقعد كبير يا يقعد كبير. شفنا اللمسة نتاعها كمدرب، مدرب في المستوى. مستوى كرة درس. مستوى. Sur le plan organisation de jeu يقلعوا كي يحبوا يعاودوا يولوا. مدربه يحسن قراءة المباريات قبل المباريات وأثناء المباريات، تصرفاته داخل أرضية الميدان، كيف يتصرف مع التشكيلة، مع التبديلات. منتخب ايضا ما يضم عناصر في مستوى عالي، دائما ما ينافس على الكؤوس الافريقيه، عنده منتخب قوي قوي جدا وعرف كيف يتعامل، عنده عناصر فتاكة بمنتخب لي دائما ما يدافع ويلعب عبر المرتدات، يعني دائما ما يلعب للمجموعة. كبير. الوطني. الكبير يقعد كبير يا يقعد كبير. شفنا اللمسة نتاعها كمدرب، مدرب في المستوى. كان ادت بمستوى، انا suis tout à fait d'accord مع مزوار. يعني انا عجبني التعامل التكتيكي تاع هذا l'entraîneur، هذا عجبني بزاف. Bon, je veux rien dire, je n'ai rien dit, mais التعامل كيفاش يغلقوا الابواب et comment في la transition se transforme juste rapidement يلحقوا la هذه c'est le travail de l'entraîneur. انا un tacticien ماشي un grand nom, mais un entraîneur يخدم، يعاود يخدم دور جديد. Le rythme هما يمشيو. Il y avait du travail, il y avait pas de la bla bla, il y avait du boulot, il y avait du travail. Les choses تخدم يا سي رضوان، المخاخ تاع كرة القدم. اش قلت لك اللي جاي يخدم في الجزائر والمعرفة بزاف. لماذا احنا ما راناش كيما هذا المنتخب؟ على الاقل نكاليفيو deuxième tour، ما راناش نديمونديو ندوها سيدي. Premièrement, la fédération تاعهم elle était stable. صح، 10 سنوات. 10 ans président de fédération. عندهم un projet sportif. 10 ans. عندهم des objectifs. ماشي فوضوي. عندهم des objectifs. المدرب c'est l'humain. صح. مدرب في المستوى، يعرف يخدم، ماشي يهف برك، يعرف يخدم. انت كي تشوف الفريق تاعهم finale يدي Coupe d'Afrique ويروح يشوفوا quelques postes اللي ناقصين هكذا، كي يدخل هذاك اللي كان à droite je crois ورجعوا arrière central، داروا remplaçant l'un des meilleurs milieux de terrain. الناس اللي تخدم وما يخلص 6 شهور ماشي خالص، ويخلص جوج دورو. علي، شوف الناس اللي عندها الشجاعه. اسمع، انا تقول لي علاه دخل روحه X ولا Y مسؤول ويقول لهم لا لا انت ما لازمش واحد يتكلم مع staff président fédération في الجزائر. La fédération يا ناس ممنوع les membres fédération يدخلوا سيدي موسى.